كملت لها الخياطة وحددتها، وجيت هنا نصورها لكم. ال modèle très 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 simple، بصح باهي يهبل. شوفوا les manches تاعها جايين croisés، وهنا هنا ب les plis plissés في الصدر. قلت لكم les manches تاعها corbeille صغار croisés، هاي بالفولة les manches. وهذا مكان جات تهبل، ان شاء الله تعجبكم. بالنسبة للبنات القراب هنايا في قالمة اللي حابوا يخيطوا، مرحبا بكم، مرحبا بكم عندي. وفي الاخر راح نخلي لكم ال numéro تاع الواتساب. ومن بعدها رحت قيلت شوية هنا العشية البنات، هذه العشية نط جبت هذاك اللحم تاعي، كان البارح لحته في ال congélateur تما، ما كنتش قادرة صراحة، كنت عيانه ميته، ما قدرتش، لحته direct في ال congélateur. هنا جبته غسلته ودرت له الخل وخليته في الخل كما شفتوه في الصحن، درت له الخل وخليته. حطيت على جهة البطاطا ذي تغلي. والله حرت واش نطيب، malgré كاين يعني الخير ما شاء الله، يعني ربي يبارك لي ويبارك لكم، بصح والله des fois مهما يكون عندك القضيان وما تعرفيش واش تطيبي. Voilà، وليت خممت قلت ندير يا اما ندير la purée ولا ندير بطاطا سلاطه، واحدة من الزوز. المهم حطيت الساح البطاطا تغلي باش ما نضيعش الوقت، واللحم تاعي هو في الخل. وجيت لهنا نبل الكسرة دي في العشية، خلاها البنات مع المغربه. بليت الكسرة، درت للأمانة شوفوا اليوم وراح عليا شوية الحال، قلت ما نخليهاش تخمر، قلت بالك نبل ونطيب direct، نديرها مبسة. كثرت لها شوية زيت ودرت لها شوية مغرفة صغيرة تاع سكر وشوية ملح وخميرة عادي وخلاص. ومن بعد هاني نبسس فيها مليح هذيك الزيت ومن بعد نبلها. هنا نرجع برك نزيد نحيي نوال حبيبتي وبنت ولايتي كما تقول هي. والله راكم مخياتي كل البنات، ربي يخليكم ليا، ربي يعيشكم، وميرسي اللي ترحمتوا على امي، ربي يرحم امي وجميع.